السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه تتمة تاع موديل ريشيرش اوبيراسيونيل. في هذا الفيديو دا ان شاء الله غنشوفوا واحد لابليكاسيون ولا واحد ليكزارسيس اللي غادي نطبقوا فيه جميع المفاهيم اللي شفنا في الفيديو من قبل. دونك غادي ننطلقوا من دي دوني ايكونوميك حتى غادي نوصلوا لي فونكسيون، وكذلك غادي نخرجوا هادوك لي زانكوني ديالنا x1 و x2 انطلاقا من لا ميثود غرافيك. دونك هادشي كامل اللي غادي نشوفوا في هاد الحصه هادي. كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلاه نبداو على بركه الله. دونك ناخدو مثال، عندنا واحد لونتربريز اللي سميتها وودي. دونك الوود هو الخشب بالونجلي، اون صاغل لي سبيسياليزي ان فابريكاسيون دي طابل اي دي بيرو. دونك هنا واحد لونتربريز اللي كتصنع جوج لي بيان ولا لي بيان جوج لي برودوي اللي هما لي طابل تاع الدار و لي بيرو تاع اللي كيكونوا في المكاتب. الوغ à l'aide d'une machine électrique et de matières premières, du bois et du peinture. Donc بهاد لا برودكسيون هادي تاع لي طابل اي لي بيرو خاصهم كتحتاج واحد لا ماشين الكتريك اللي هي باش كتقسم هذاك الخشب هذا، وكذلك جوج لي ماتيير بروميير، اولا الخشب وثانيا اللي هي صباغه باش كتصبغ هادوك لي طابل اي لي بيرو. دونك بالنسبه لا ماشين ديالنا الكتريك اللي كنقسموا بها الخشب كتخدم فقط 18 ساعه باغ جور. دون و سو ستوك ديالنا عندنا كل نهار تيكون عندنا ديسپونيبل 40 كيلوغرام تاع الخشب و 16 لتر تاع البانتور تاع الصباغه. الوغ بالنسبه لا برودكسيون دو طابل كتخصنا 10 كيلوغرام تاع الخشب و جوج لتر تاع الصباغه و 6 سوايع تاع الترانسفورماسيون سور لا ماشين الكتريك ديالنا. اما بالنسبه لي بيرو فانه كيحتاج 20 كيلوغرام تاع الخشب و 8 لتر تاع البانتور تاع الصباغه و 12 ساعه حتى الخدمه في لا ماشين. الوغ هادشي هذا كاملو باش نغياليزيو ان بروفي رياليزي اللي هو 60 درهم باغ اونيتي بالنسبه لي طابل و 100 درهم باغ اونيتي بالنسبه لي بيرو. دونك l'objectif ديالنا هو poursuit l'entreprise de la maximisation des profits. Donc l'objectif تاع هاد l'entreprise هو انه تماكسيميزي لي بروفي ديالها. دونك وغادي نشوفوا combien elle va produire de x1 ou de x2 pour maximiser les profits في هاد لا سيتوياسيون هادي. دونك اول حاجه اننا كاع دوك المعطيات اللي كانوا عندنا سو فورم ايكونوميك ولا سو فورم دي فراز كنجمعوهم في دي طابلو. دونك بالنسبه لي طابل هنا عندنا اون ماشين اللي كتخصص 6 سوايع و 10 كيلوغرام تاع الخشب و 2 لتر تاع البانتو، بحيث انه البروفي يونيتير هو 60 درهم. بالنسبه لي بيرو كتحتاج 12 ساعه تاع الخدمه في لا ماشين، 20 كيلوغرام تاع الخشب و 8 لتر تاع الصباغه، بحيث انه البروفي يونيتير هو 100 درهم. وبالنسبه لي ديسپونيبيليتي لا ماشين كتخدم فقط 18 ساعه. بالنسبه للخشب تيكون عندنا فقط 40 كيلوغرام، وبالنسبه للبانتور الصباغه كيكون عندنا فقط 16 لتر باغ جور تاع الصباغه. الو كيف ما شفنا في لي فيديو من قبل فاننا كنتبعوا لا ميثود ديالنا. اول حاجه اللي هو اون فا نومي لي فاريابل دو ديسيزيون، يعني كنبدلوا السميات تاع دوك لي فاريابل ديالنا. دونك ممكن انا لي طابل نسميهم x1 ولي بيرو نسميهم x2، وكذلك عندكم الحق انكم تبدلوا السميه تاع لي ماتيير بروميير بحال لو بوا نسميوه بي اي لا بانتور نسميوها كولون. فقط بغيتو تبدلوهم بدلوهم، ما بغيتوش تبدلوهم ما كاين حتى شي مشكل، المهم هو x1 و x2. ثاني étape اللي هي on va déterminer la fonction objectif، يعني نحطوا لا فونكسيون ديالنا واللي كيف ما شفنا في لي فيديو من قبل هو كنخدموا بهاد لي بري يونيتير. دونك 60 x1 يعني 60 درهم اللي كنربحوا في x1 اللي هما لي طابل، زائد 100 درهم في x2 زائد 100 في x2 اللي هما لي بيرو. دونك هادشي كامل كيساوي زد اللي هو البروفي، ولوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون. و ليطاب الثالثه هي اون فا étudier les contraintes اللي الكونترانت الاول عندنا هو الكونترانت ريلاتيف على ماشين. هذيك لا ماشين ديالنا ما كتخدمش 24 ساعه، دونك كنكتبوها على شكل هذه 6 x1 يعني 6 السوايع اللي كتمشي في البرودوي 1 اللي هو لي طابل زائد 12 ساعه x2. دونك جبناهم من هاد الطابلو هادو 6 بالنسبه ل x1 و 12 بالنسبه ل x2. هادشي هذا كامل خاص يكون انفيريور او ايكال اصغر من او يساوي 18. علاش؟ لانه هاد لا ماشين هادي ما يمكنش تخدم اكثر من 18 ساعه. بالنسبه للكونترانت الثاني هو بالنسبه للكونترانت ريلاتيف ولا ماتيير بروميير. دونك بالنسبه للبوا ما عندناش واحد ستوك اللي كيهز 100 كيلوغرام. دونك هنا 10 كيلوغرام اللي كنحتاجو بالنسبه ل x1 اللي هما لي طابل من الطابلو، زائد 20 كيلوغرام اللي كنحتاجو في x2.
هاهي 20 x2 باش هادشي كامل خاصو يكون inférieur ou égal من 40. 40 علاش؟ حيتاش هاداك الdisponibility ديالنا فقط 40 وميمكنش يهز الstock ديالنا أكثر من 40. بالنسبة للغلاطيف الثاني الcontrainte الثاني relative à la matière première اللي هو بالنسبة للpeinture. دونك بالنسبة ديالنا كنحتاجو جوج ليطرو في x1 زائد 8 إطرو تاع بالنسبة لx2 اللي هما لي بيغو. هادشي هذا كامل خاصو يكون inférieur ou égal من 16. ملي جبنا 16 هو اللي في الطابلو عندنا اللي حيتاش الstock ديالنا ميمكنش يهز أكثر من 16 لتر تاع صباغة. وفي الأخير لي دو كونترانت اللي هما مهمين بزاف أنهم x1 و x2 خاص يكونوا بوزيتيف، يعني خاصنا ننتجو شي حاجة بوزيتيف. هذا اللي سميتو الكونترانت دو لا نون نيجاتيفيتي. دونك هادشي هذا كامل شفناه في لي فيديو اللي فات. الوغ دابا كنكونوا درنا نص الخدمه انه جبدنا لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا وكذلك عرفنا شنو هما لي كونترانت تاع لا ماشين تاع الماتيريال بروميير 1 و 2 وكذلك لو كونترانت دو نون نيجاتيفيتي. الوغ دابا خاصنا نخدموا بلو غرافيك ديالنا. دونك خاصنا نرجعوا لواحد المعلومه اللي كنت قلتها في الفيديو الاول اننا كنخدموا بلا بروغراماسيون لينيير. دونك بالنسبه لا بروغراماسيون لينيير اشنو لافونتاج ديالها؟ اننا كنخدموا فقط بلي نومبر بوزيتيف، يعني ما غاديش نخدموا بالنسبه هاد لا سيرفاس هادي ما غاديش نخدموا في لا سيرفاس اللي هي تيكون فيها لي نومبر نيجاتيف بتاتا. دونك ما يمكنش نخدموا في هاد لي 3 سيرفاس، فقط البلاصه اللي غادي نخدموا فيها هي اللي بالاخضر. دونك هادشي علاش قلت في الاول بان كنخدموا بلا بروغراماسيون لينيير، يعني كنخدموا بدي نومبر اللي هما بوزيتيف. الوغ البلاصه اللي غادي نخدموا بها هي هذه اللي بالاخضر، يعني غادي نمشيو للغرافيك ديالنا اللي كما كنشوفوا فيه فقط لي نومبر بوزيتيف. دونك بالنسبه لي هنا عندنا لي x1 1 2 3 4 5 حتى ل 8 وهنا عندنا لي x2. دونك حنا صايبنا لي غرافيك ديالنا باش نطبقوا فيه دوك المفاهيم اللي شفنا وهذوك لي نومبر اللي خرجوا لينا. دونك بالنسبه لا ميثود غرافيك كنشدو اولا الكونترانت الاول اللي هو لي كونترانت ريلاتيف ا لا ماشين. دونك قبيله كانوا مكتوبين 6 x1 زائد 12 x2 كانت اصغر من او يساوي 18. الوغ بالنسبه لا فونكسيون اللي كانت لنا الاولى تاع بالنسبه لا ماشين كانت فيها 6 x1 زائد 12 x2 اصغر من او يساوي. دابا كنخدموا بها كنرجعوها تساوي 18 حيت بغينا واحد لا فالور اللي هي اكزاكت. دونك كيفاش كنخدموا باش كنجبدوا x1 و x2؟ اولا كنعطيو الرقم الاول اللي هو x1 كنعطيوه صفر. دونك نخدموا بهاد الاولى الا عطينا الاكس1 صفر فبتولي 6 x1 كتساوي صفر، يعني هذا كامل غادي يولي صفر. نمشيو دابا تولي 12 x2 كتساوي 18. دونك هنا x1 الا عطيناه صفر x2 كتساوي 18 على 12. دونك القسمه دونك الا عطينا x1 صفر x2 كتولي كتساوي هي 1.5. دونك حنا جبدنا هنا واحد جوج لي بوان. كنمشيو المره الثانيه كنعطيو x2 هو اللي كنعطيوه صفر. دونك هنا الا x2 عطينا صفر فبالتالي 12 في x2 يعني 12 في صفر تولي كامله كتساوي صفر، وبالتالي x1 غادي يولي يساوي هو 18 على 6 اللي هي 3. فبالتالي هنا خرج لينا الرقم x2 هو 1.5 وهنا خرج لينا الرقم x1 هو 3. فبالتالي حنا دابا عندنا جوج لي بوان باش نرسمو مستقيم اللي هو 3 اللي هو x1 و 1.5 x2، يعني غادي نجيو في المبيان ديالنا وغادي نجروا واحد الخط من 3 حتى ل 1.5 واللي غادي يكون هو هذا. دونك حنا حسبنا دابا المستقيم الاول. نمشيو دابا نشوفوا الكونترانت الثاني اللي هو 10 x1 زائد 20 x2 كتولي كتساوي 40. كانت اصغر من او يساوي، دابا كنرجعوها تساوي 40 حيت بغينا واحد لا فالور اللي هي اكزاكت. دونك بنفس الطريقه كناخذوا x1 كنعطيوها صفر. دونك هنا الصفر هذا راجع ل x1. دونك الى x1 عطينا صفر 10 x1 كامله تولي كتساوي صفر، يعني هادشي كامل غادي يمشي. غنمشيو دابا ل x2 تولي كتساوي هي 40 على 20 هي جوج. دونك الى عطينا صفر x1 صفر x2 كتساوي هي جوج. نمشيو دابا نعطيو x2 هو اللي نعطيو صفر. دونك الى x2 عطينا صفر تولي 20 في صفر هي صفر، وبالتالي x1 تولي كتساوي هي 40 على 10 اللي هي 4. وبالتالي في الحالة الثانية إلا عطينا x2 صفر x1 كيساوي هو 4. دونك هنا غير تعويض فقط، وبالتالي هنا دابا ولاو عندنا جوج نقاط x1 اللي هو 4 و x2 اللي هما جوج.
غادي نمشيو للمبيان ديالنا وغادي نجرو واحد المستقيم من 4 حتى ل2 وغادي يكون على هاد الشكل هذا. نفس الطريقة نمشيو نشوفو الكونترين الثالث اللي هو 2x1 زائد 8 x2 صغر من أو يساوي 16. باردون هنا راه تساوي غير نسيت صغر من أو يساوي، دونك هنا كتولي تساوي 16. وبالتالي بنفس الطريقة كنعطيو لx1 0. إلا عطينا لx1 0 غتولي 2 في x1 هي 0، وبالتالي x2 تساوي 16 على 8 اللي غتعطينا 2. نمشيو دابا للطريقة الثانية، x2 هي اللي غادي نعطيوها 0، وبالتالي تولي 8 في x2 هي 8 في 0 كتساوي 0. دونك x1 كتساوي هي 16 على 2 اللي هي 8، وبالتالي هنا ولاو عندنا جوج النقاط، x1 هي 8 و x2 هي 2. وغادي نجرو واحد المستقيم من 8 حتى ل 2، يعني من 8 من x1 حتى ل 2 في x2 واللي غيكون على هاد الشكل هذا. وبالتالي هنا كنكونو درنا لي لين ديالنا تاع كل كونترينت ودرنا لا لين ديالو. دونك هنا كنشوفو فين غادي يكونوا لي سوليسيون. دونك في الاول في لي كونترينت درنا بلي هاد لي كونترينت كاملين خاص يكونوا اصغر من او يساوي، يعني من تحت تاع هاد لي لين هادو كاملين، ماشي في هاد البلاصه هادي وانما لتحت، ولكن اين بلاصه، واش هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. دونك هادشي اللي غادي نشوفو. دونك البلاصه بالضبط فين غادي يكونوا هاد الحلول تاع x1 و x2 هو التقاطع تاع لي كونترينت بثلاثه. دونك الا مشينا للكونترينت الكبير غادي نلقاو هاد المسافه هادي كامله ممكن يكونوا فيها لي x1 و x2 ديالنا، ممكن هنا الى اخره، ولكن هذا فقط بالنسبه للكونترينت الاول. ولكن الا درنا التقاطع مع الكونترينت الثاني غتولي المساحه هي هذه اللي كتشوفوها بالازرق. دونك هذه دابا هي ولات المساحه الجديده، يقدر يكون في اي بلاصه من هاد لي كونترينت هادو بجوج، ولكن هذا الشيء فقط بالنسبه لجوج الكونترينت. الا مشينا درنا التقاطع تاع هاد ديك المساحه مع الكونترينت الثالث غادي يولي هو هذا اللي كتشوفوه في هذا اللون هذا، يعني هذا هو المساحه اللي كيتقاطعوا فيه لي كونترينت بثلاثه. فبالتالي ماشي هاد المساحه الاولى بالصفر ماشي اللي بالزرق، دونك هذه هي المساحه الجديده. دونك كيفاش درنا التقاطع تاع لي 3 كونترينت تاع المساحات ديالهم بثلاثه، هنا كما كتشوفوا عندنا واحد النقاط فين كيتقاطعوا اللي هما هادو كما كتشوفوا لي كوردوني ديالها هما 0 1.5. دونك هنا بالنسبه ل x1 0 باش نطلعوا تعطينا 1.5 تقريبا، فبالتالي لي كوردوني ديالها هما 0 1.5. والنقطه الثانيه هي هذه فين كتقاطع، هي 3 0 3 في x1 و0 في x2. فبالتالي هادوك التقاطع تاع لي كونترينت بثلاثه عطاونا جوج النقط اللي هما 0 1.5 و 3 0. دونك حنا لقينا لي كونترينت، دونك لقينا لي زوبجيكتيف ديالنا. دونك x1 يقدر يكون هذا ولا هذا. دونك اشنو كنديرو باش نشوفو اين واحد بالضبط، كنمشيو نجيبو لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا اللي هي 60 x1 زائد 100 x2 خاصها كتساوي z. اش كنديرو كنمشيو نجيبو هادوك لي بوان هادو بجوج، هو 0 1.5. واش كنديرو كنعوضو x1 بصفر و x2 ب1.5. دونك غادي تولي هي 60 في 0 زائد 100 في 1.5 اللي كتعطينا زيد كتساوي 150. هذا بالنسبه للنقطه الاولى. كنمشيو دابا نشوفوا النقطه الثانيه اللي هي 3 0. نفس الشيء كنعوضوا 3 0 بالنسبه لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا اللي هي 60 في x1 اللي هو 3 زائد 100 في 0. دونك 60 في 3 اللي هي 180. دونك زيد كتعطينا 180. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ديالنا. دونك الا خدمنا ب x1 0، يعني الا نتجنا صفر من لي طابل و 1.5 من لي بيرو ديالنا غادي يولي البروفي ديالنا هو 150. ولكن الا نتجنا 3 من لي طابل و 0 من لي بيرو لو بروفي ديالنا هو 180. دونك حنا في الاول قالنا بلي لوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون، دونك غادي ناخذ الكبيره منهم يعني 150 و 180. شكون هي الكبيره؟ هي 180. فبالتالي لوبجيكتيف تاعنا هو الماكسيميزاسيون، هذاك الشيء علاش غادي ناخذوا العدد الكبير اللي هو 180. وبالتالي لانتربريتاسيون تاع هذا ليكزيرسيس هذا هو انه اون فا برودوير 3 يونيتي دو x1، يعني غادي ناخذوا غادي ننتجوا ثلاثه لي زونيتي من x1، يعني ثلاثه لي طابل
و0 اونيتي من x2 من لي بيرو. علاش مثلا حناش لي بيرو كيكوتيو لينا بزاف؟ هذاك الشيء علاش غادي نتخصصوا فقط في لي طابل وما غادي ننتجوا حتى شي واحد من حتى شي اونيتي من لي بيرو. دونك بكل بساطه هذه هي لا ميثود، فقط اننا كنعطيو x1 في الاول 0 و x2 0 وكنبقاو نلعبوا بيناتهم حتى كنشوفوا التقاطع تاع لي كونترين بثلاثه. وفاش كيعطيونا شي نقاط مثلا كيما عطاونا هنا وهنا كنعوضوهم في لا فونكسيون اوبجيكتيف وكنهزوا العدد اللي هو كبير حيتاش لوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون. دونك هذا فقط واحد المثال سامبل باش نبينو. الان دابا ندوزو نشوفوا واحد الجرافيك اخر اللي كمثال هادو هما لي كورب تاع لي كونترين ديالنا. دونك في هاد لوكا هذا اشنا هو تقاطع تاع لي 3 كونترين. دونك الا خدمنا بهاد الكونترين الاول اللي بالصفر غادي نلقاو بانه هاد المساحه هذه كامله ممكنه انه يكونوا فيها لي زوبجيكتيف ديالنا اللي هما x1 و x2. مثلا نقدروا نهزوا هاد النقطه هنا ولا هنا ولا هنا، ولكن فاش كيجي الكونترين الثاني تيقول لك لا هاد المساحه كبيره بزاف. دونك المساحه كتولي فقط من هنا حتى كنتقاطعوا مع الاخر وكنهبطوا. هادو الشيء بالنسبه لجوج لي كونترين، ولكن فاش كيجي عاوتاني الكونترين الثالث كيقول لهم لا كنزيدوا نضيقوا شويه هذيك لا سيرفاس. كيولي لا سيرفاس ديالنا هو من هنا حتى لهاد النقطه هذه حتى لهنا حتى لهنا. دونك كتولي التقاطع ديالهم ثلاثه وكيولي واحد البوليغون على هذا الشكل هذا. يعني تقاطع تاع لي 3 كونترين لي لين تاع 3 كونترين، يعني اصغر مساحه اللي هو في هذيك البلاصه فين ممكن انهم يكونوا لي زوبجيكتيف ديالنا x1 و x2. دونك فاش كنديروا التقاطع ديالهم كيبانوا لنا دي بوين فين كيتقاطعوا هذوك لي لين. اولها هو هذا البوين هذا، دونك كناخذ هذا هو الاولاني اللي ممكن نسميوه ا واللي لي كوردوني ديالو هما 0.5. دونك بالنسبه لي x1 0 و x2 عندنا 2.5 تقريبا. عاوتاني عندنا واحد النقطه الثانيه اللي هو هذا فين كيتقاطعوا اي حاجه فين كتقاطع كنحسبوها انها بوين ممكنه. دونك هذه حتى هي نقطه فين كيتقاطعوا جوج لي كونترين اللي ممكن نسميوها بي واللي لي كوردوني ديالها 1.5 جوج. دونك الا درنا الاسقاط تقريبا كتجي 1.5 بالنسبه لاكس 1 وجوج تقريبا بالنسبه لاكس 2. عاوتاني عندنا واحد النقطه ثالثه اللي هي هذه فين هما كيتقاطعوا هاد جوج لي كونترين هذا اللي بالصفر واللي بالزرق. دونك هنا تقريبا كنسميوه النقطه سي واللي لي كوردوني ديالها 2.5 تقريبا الا درنا الاسقاط 2.5 و 1.5. دونك سميناها سي. وكذلك عندنا نقطة أخرى اللي هي الدي ممكن نسميوها الدي واللي لي كوردوني ديالها 3 0 بالنسبة لإكس 1 3 و إكس 2 0. دونك هادو هما هادو هما التقاطعات تاع لي كونترات اللي قدرنا اننا نجبدو. كاين دي بروف اللي كيحسبوا 0 حتى هي نقطه ولكن ما كتعطيناش شي ماكسيميزاسيون. حنا عارفين ديجا غادي تعطينا 0 هذاك الشيء علاش ما كنحسبوهاش. دونك حنا دابا عندنا ثلاثه لي بوين ممكنين ا بي سي دي. دونك غادي نشوفوا كل وحده شحال كتعطينا فيهم وغادي نهزوا العدد الكبير فيهم. يعني غادي نمشيو نسدوا لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا 60 x 1 زائد 100 x 2 كتساوي زد. هذا فقط مثال. دونك غنمشيو نشوفوا لا بوين الاولى اللي هي واحد واللي كوردوني ديالها 0.5 وغادي نعوضو غتولي لا فونكسيون على هذا الشكل هذا هي 60 في 0 زائد 100 في 2.5 فقط كنعوضو واللي عطاتنا 250. كذلك غنجي نشوفوا النقطه بي اللي الكوردوني ديالها هما 1.5 جوج. دونك بي الى عوضناه تعطينا هي 60 في 1.5 زائد 100 في جوج واللي كتعطينا 290. دونك نمشيو دابا نشوفوا النقطه سي الثالثه اللي الكوردوني ديالها 2.5 1.5. يعني الى عوضنا غادي تعطينا 60 في 2.5 زائد 100 في 1.5 اللي هي 300. ونمشيو نشوفوا النقطه الثالثه دي والاخيره اللي كوردوني ديالها 3 0 واللي الى عوضنا تعطينا 60 في 3 زائد 100 في 0 اللي غتعطينا 180. دونك كنشدو هاد الاعداد هادو كاملين كنشوفوا مين هو الكبير فيهم. عندنا 250 290 300 و 180. دونك بما انه لوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون تاع لي بينيفيس دونك غادي ناخذ العدد الكبير يعني هو 300. وبالتالي فاش كنبغيو نديرو واحد الانتربريتاسيون تاع هاد المعطيات ديالنا ولا هاد لو ريزولطا اللي وصلنا ليه، فبالتالي حنا علاش كنقلبو من الاول شحال غادي ننتجو من x1 و x2. دونك
فاش كنرجعوا لي كوردون تاع 300 كنلقاو هو 2.5 و1.5. فبالتالي هنا كنقولوا بلا أن غادي ننتجوا جوج لي طابل و1 ملي بيرو، ما يمكنش ننتجوا جوج لي طابل ونص لا بيرو ونص. دونك هنا كنخدموا عدد دي اونيتي خاصهم يكونوا عدد صحيح طبيعي وتكون دي نومبر غيال. فبالتالي الانتربريتاسيون هي أننا غادي ننتجوا جوج لي طابل من جوج لي زينيتي من لي طابل و اون اونيتي من لي بيرو، حيتاش هاد الشيء اللي كيماكسيميزي لنا لي بينيفيس ديالنا. دونك كيما كتشوفوا لا ميثود غرافيك راها سامبل، فقط كاننا كنبقاو نعوضوا x0 و x2 في المبيان وكنرسموا فقط لي كونترانت والمستقيمات ديالهم وكنديروا التقاطع ديالهم وكنهزوا هادوك لي بوين فين كيتقاطعوا كنعوضوهم في لا فونكسيون اوبجيكتيف وكنهزوا اكبر عدد حيتاش لوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون. دونك نتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم، تكونوا استفدتوا مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه.